السلام عليكم ورحمة الله. واخيرا فيديو ديال العبايات. كلشي السيات مدام رجاء ديالنا الفيديو ديال العبايات ملبوسين تحت الامر ديالكم وتحت الطلب ديالكم. اليوم غادي ندير لكم فيديو ديال العبايات كاملين ان شاء الله ملبوسين لون بلون، التنسيقات كاملين. غنحاول ان نسق لكم بالطريقة ديالي، ولكن كيف ما كنعرفوا حنا التنسيق راكم نتوما اصحاب التنسيق واصحاب الرقي واصحاب الاناقة. فانا فقط كنعطي واحد اللمسة ديالي اللي تقدر تكون تساعد بعض السيدات باش يعرفوا كيفاش ينسقوا الالوان. اول موديل غنبدا لكم به هو هذا رائع. ما غاديش تخيلوا الكمية ديال الالوان اللي جبت لكم في هذا الموديل، tellement هذا الموديل عجب بزاف السيدات، وكنت جبتو تحت طلب واحد السيدة اللي كانت شافتو في الموقع ديالو الرسمي وصيفطاتو ليا، وقلت ليها والله ما نرجعها في وجهك، وجبت منهم جميع الالوان بال détail بال détail. donc غادي نهضروا على هذا الموديل هذا. بعدا القماش قماش روعه، قماش ديال الجلباب بامتياز. كتعرفوا الجلاليب خصو يكون الثوب هكا طايح، والثوب هكا طايح واقف، يعني ما كيلصقش عليك حتى فاش كتمشاي ما شاء الله راه ما كيلصق عليك ما والو. فالقماش ديال هاد الماركة هادي مميز بالصراحه، باش عجبني ان حتى الاسعار في المتناول الجميع. بالمناسبة هاد الجلاليب هادي ونفس القماش راه كيتخدموا في الماركات الغالية بزاف، الماركات اللي كيكونوا الاسعار ديالها طالعين، ولكن سبحان الله هاد la marque هادي فيها la qualité ديال الثوب، les modèles شوية متميزين مغايرين على شنو كاين في السوق، و الراحة راكي كتلبسي جلباب متميز فيه الطول والعرض تبارك الله، الطول والعرض. انا البنات هنا لابسه ال taille 48 لانني كيف ما انا شرحت لكم اخر مرة اني زدت في الوزن بزاف، فهذا انا لابسه فيه taille 48. alors les détails اللي فيه، اولا غنجيو la manche ديالو. شوفوا la manche كيفاش كتجي هكا بحال متنيه، la manche متنيه وكتجي هكا مطروزه هكا بهاد الوريدات، شفتوا مطروزه بهاد الوريدات بيضين. الطرز كاين في les manches فقط. alors هنا كيجي جلباب بالسلسلة، le passe-partout، يعني دير السلسلة عليك وهانتي لابسه السلسلة، كيجي فيها واحد détail هنايا. حنا الاغلبية حنا كنديروا الفولار، اللي كدير الفولار بحال الطريقة هذه راه ما غاديش يبان ليها هاد le détail. alors هنا اللي زوين، هنا اللي عجبني، alors هنا كاينين بحال un double cape. عندنا هنايا بحال واحد شنو نقول لكم هنا، ما عرفتش كيفاش غنشرحها، ولكن جميلة جدا. علاش؟ لان تقدري تزيريها على la taille ديالك، تقدري تخليها. انا راني زيرتها واحد شوية، شفتوا باش كتجي هكا كتبان au niveau de la taille، ولكن الا بغيتي ما تزيرهاش وتقدري كاع تخليها محلولة بحال هذا الشكل هذا اللي غنوريكم. شفتوا نقدر نخليها هكا محلوله، شفتوا كيجي هكا من اللور مطلوقه، وكيجي هذا الخويط هكا هابط مع التحت ديال الخويط فيه البيض. شفتوا التحت ديال الخويط هكا بحال هاد الزويقه اللي عندنا هنا، وكيجي على هذا الشكل. وانت ليك الاختيار، بغيتي تقبطيها ديري لها هنا واحد الوريده، بغيتي تخليها محلولة تخليها محلوله. alors بقاو معايا غادي نقول لكم المقاسات اللي كاينين في هذا الموديل هذا. اذا المقاسات اللي في هذا الموديل هذا من 40 حتى ل 50، من 40 حتى ل 50. دائما نمشيو la barre بالسنتيمتر، la barre الكتاف ديال من تحت الباط لتحت الباط من الاحسن، باش نصيفطوا لكم موديل يوصلكم ان شاء الله ويجي قدكم. ما كاينلاش انكم تضطروا انكم تبدلوا على حسب المقاس وما تمشيو فين نتلاقاو في لون اخر. اللون الثاني في هذا الموديل لون جد رائع، هذا واحد le mauve اللي ماشي كيف ما كيبان عندكم في الفيديو كيبان clair، لا هو c'est du mauve très foncé. درت له انا هكا التنسيق معاه واحد الشال هذا فيه واحد الرشيشات ديال الموف باش ما نكثرش على الموف بزاف. تقدروا ديروه كذلك مع فولار ديال الحرير يكون لون واحد ولا يكون gris او لا يكون واحد le rose، يعني تحاولوا تشوفوا les couleurs اللي كيتواتاو مع الموف راه يجي رائع. غنذكركم ب les tailles البنات من 40 حتى ل 50، الثمن ديالو 700 درهم، كيجي رائع. انا هنايا خليته هكا محلول، ماشي في اللون الاخر كنت سديته لكم خليته محلول، يعني غيكون لكم اختيار، بغيتي تخليه مرة ديريه محلول مرة تسديه من الجناب. شوف انت سيدتي لك الاختيار والتنسيق، يعني موديل روعه. شوفوا كيفاش الثوب طايح طايح طايح، vraiment جلباب بامتياز، والسعر ديالو كذلك مميز 700 درهم عوض 900 درهم. نتلاقاو في لون اخر. لون اخر من هذا الموديل. هذا الموديل هذا البنات راه جبت لكم le dégradé ديال الالوان، جايبه لكم le dégradé ديال الزرق، le dégradé ديال ال mauve. Donc هذه la deuxième couleur ديال le mauve، le deuxième dégradé ديال le mauve. غير عندي حتى le troisième ان شاء الله انا غنوريه لكم. شوفوا ليا كيفاش كيجي هذا الجلد، يا سلام يا سلام يا سلام، الاناقة والمعاصرة. Vraiment موديل رائع جدا. حتى la couleur انا خليته مع le même فشال اللي كنت دايرة في الموف الاخر، حتى هو فيه واحد الرشيشات ديال واحد الموف قريب ليه. المهم نتوما راه لكم الاختيار في التنسيق، تنسقوه كيف ما بغيتو. موديل رائع. انا لابسه هنايا مع واحد la sandale ديال la marque نوني، الا عقلتوا عليها، هذه كنت خديتها ديك la collection ديال قبل. شوفوا كتجي رائعه، راه متوفرة كنظن عندهم، غتشوفوها عندهم اما في le site web او عندهم في الانستغرام، ما كنعرفش واش باقي ولا ما باقيش. انا خديتها في الاول ديال الصيف، حتى هي رائعة جميله، كتجي compensée، كتجي غزاله في اللبسه وواتات هاد اللبسه، وتقدري تلبسي مع un mocassin ولا تلبسي مع des chaussures compensées ولا اللي بغيتي. وهذا الموديل غادي نعاود نذكر لكم بالثمن ديالو، المقاسات بعدا من 40 حتى ل 50، والثمن ديالو 700 درهم. ونتلاقاو في لون اخر. رجعت لكم بلون اخر. هذا اللون هذا كاين اللي غيقول راه موف، وكاين اللي غادي يقول بانه راه dégradé ديال الازرق او ال bleu indigo. هو راه ما بين هكا وهكا، يعني لون spécial ما دايش بزاف، ما تقدرش ما تلقاوش بزاف بزاف ديال الاقمشة، رائع جدا. Donc ماشي موف وماشي زرق، ما بين الموف وما بين الزرق، كيجي روعه روعه روعه. نسقت لكم كذلك بنفس الصناديله ديال la marque نوني، وخليت ليها هاد، درت ليها هاد le châle هذا اللي فيه بزاف اللوينات وفيه الرشيشات ديال هاد la couleur هادي. وكيف ما قلت لكم، بغيتو ديروه مع فولار في la soie يجيكم زوين، بغيتو ديروه مع شال في la soie، بغيتو ديروه مع شال في ال lycra dégradé، اللي بغيتو. Vraiment موديل يقدر تلبسيه باي طريقه بغيتي، خصوصا في هاد التقطيعه هادي. نعاود نذكركم البنات، طايات من 40 حتى ل 50، السعر ديالو 700 درهم، ومازال باقي عندي اللوينات. ما تمشيو فين، نشوفوا اللون اخر. لون اخر كذلك le dégradé ديال الزرق. اول لون دوزت لكم c'était ال bleu indigo، هذا ال bleu ciel، هذا ال bleu ciel لون اخر. واخا راني دايرة نفس الشال ولكن راه ماشي بحال بحال. من بعد ان شاء الله غنوريكم اللوينات كاملين شادهم في يديا باش تشوفوا الفرق ديال اللوينات. Donc هذا c'est du bleu ciel البنات، حتى هو طيات من 40 حتى ل 50، الثمن ديالو 700 درهم. تنسقيه كيف ما بغيتي. انا درت له هاد الشال، شحال عجبوني انا هاد les châles هذا، مبردين دابا مع هاد الصيف هذا، مبردين وكيجيو ساهلين، وحتى الشدة ديالهم كتجي ساهله، ما كيزلقوا ما والو. ونتلاقاو في لون اخر ان شاء الله. Alors البنات، فينكم يا عاشقات le vert eau؟ Le vert eau كيجي غزال، ولا لاحظتوها راه نفس الشال اللي لبست مع ال bleu indigo ولبست مع ال bleu ciel، راني لبستو مع هاد le vert eau. تبارك الله جا معاهم كاملين. غير باش خصكم تعرفوا كيفاش تنسقوا اللوينات، راه des fois الشيلان راه يقدروا يجوكم مع البيسات كثارين، يعني نفس الشال تلبسيه مع البيسات كثارين. جا رائع جدا و la couleur رائعة الصراحه، ما كاينش ما عندنا ما نقولوا فيها. هذا اللون هذا top ديال ال top ديال ال top، حتى هو كيكون قليل عندنا في العبايات خصوصا ديال الصيف. فغنعاود نذكر بالمقاسات، من ال taille 40 حتى لل taille 50، الثمن ديالو 700 درهم. المقاسات كنفضلوا يكونوا بالسنتيمتر مع البنات في الواتساب، ونتلاقاو في لون اخر. Alors رجعت لكم بهذا اللوين هذا، هذا c'est du gris، وحتى le gris عندنا le dégradé ديالو، عندنا من le clair حتى le foncé. كيجي رائع في اللبسه صراحه. حتى هاد la couleur هادي كتجي مزيونه، يعني اللي ما عندهاش في la garde-robe ديالها راه تشوف اللون اللي ما عندهاش. انا لاصقته مع هذا الفولاغ هذا اللي فيه بزاف التلوينات، هذا الحرير ديال تركيا فيه بزاف التلوينات، ولكن فيه هكا le gris، فيه le même gris لاصق فيه، فهمتوا؟ كاينين بعض الرشات ديال le même gris، باش ما نطفيش اللون، باش ما يكونش عندي كلشي في ال gris. فممكن انك ديري حتى واحد الفولاغ في الحرير ديال ال bleu marine، حتى هو كيجي زوين، كيجي غزال ال bleu marine مع ال gris، اولا البوردو كيجي حتى هو زوين مع ال gris. Donc لكن الاختيار سيداتي، انا درت هذا اللي لقيت قدامي. نعاود نذكركم ب les tailles ديال هذا الموديل هذا، من 40 حتى ل 50، les tailles ديالو صحيحين وافيين مزيانين. الثمن ديالو 700 درهم، ونتلاقاو في لون اخر من ال dégradé ديال هذا ال gris. Alors هذا واحد ال gris foncé، ما كيبانش عندي للاسف في الكاميرا ديال التليفون، ما نعرفش نتوما كيفاش غيبان في التليفونات ديالكم. انا ما كيبانش عندي un gris، mais هذا c'est un gris foncé، un gris souris. Donc كيجي foncé، هنا كيبان بحال غادي ال mauve، non. هذا c'est un gris foncé. انا درت لكم معاه واحد الفولار ديال الحرير في le gris clair، بما انني خدامه في le dégradé ديال le gris. ان شاء الله باقي ليا واحد اللون اخر في ال gris plus clair، حتى هو كيجي غزال. Alors نذكركم بالمقاسات من 40 حتى ل 50. المقاس اللي لابسه انا المقاس 48، السعر ديالو 700 درهم. ونتلاقاو في لون اخر في ال dégradé ديال ال gris. Alors اخر gris البنات، هذا le gris trop trop clair. هذا ال gris clair ديالو، اخر gris. انا درتو مع هذا الفولاغ هذا ديال الحرير ديال تركيا اللي حتى هو باش حيت بما ان هذا trop clair، درت le foulard شوية فيه اللوينات foncés باش تبان la couleur. Donc عندنا حتى le dégradé ديال le gris مع ال bleu marine، مع ال dégradé ديال ال bleu marine. مثلا هاد الفولار هذا راه تلبسي مع هاد la couleur، تلبسي مع هاد la couleur، تلبسي مع ال bleu marine، تلبسي مع هاد ال camel، يعني تقدري تلبسي مع بزاف اللوينات. Donc هذا اخر gris، c'est le gris clair البنات. Donc نعاود نقول لكم المقاسات. شفتوا هذه انا راه 48، راه كتجيني شوية واسعه، ولكن راه vraiment المقاسات وافين، ما كاينش فيهم مشكل نهائيا. سيروا غير la barre بالسنتيمتر مع البنات ويخرجوا لكم la taille ديالكم، خصوصا الكتاف، باش ما يجيوكمش الكتاف طايحين او لا طالعين. دائما نمشيو بالكتيفات ومن تحت الباط لتحت الباط. ونعاود نذكركم بالسعر، الثمن ديالو 700 درهم، المقاسات من 40 حتى ل 50. ونتلاقاو في لون اخر، ال marron chocolat، la couleur tendance هاد العام، tendance في الصيف. تخيلوا tendance في الصيف le marron chocolat. شوفوا نسقتو لكم مع هاد الشال، هاد الفولاغ هذا ديال الحرير، حتى هو le dégradé ديال ال marron. Donc غادي ليه، جا رائع جدا، رائع رائع صراحه. موديل روعه البنات، موديل روعه بامتياز، مستور، اللي عندها les hanches ما تخافش. Vraiment المقاسات كاملين، يعني من 40 حتى ل 50 كلهم غادي يجيهم غزال. واللي بغات تلعب عليها عاوتاني، كيف ما قلت لكم، au niveau de la taille راه كتحزم. اللي بغات تحزم au niveau de la taille راه كتحزم، اللي ما بغاش راه كتخليه هكا محلول، كيجي غزال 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 غزال، يا سلام. 40، 42، 44، 46، 48 و 50، والثمن ديالو 700 درهم فقط. نتلاقاو في لون اخر. شوفوا لي هاد la couleur هادي، هاد ال camel، كتجي حتى هي غزاله، كتجي رائعه. المهم انا نسقتها بهاد الفولاغ هذا ديال الحرير، نتوما تقدروا تناسقوها باي فولاغ بغيتو. راه la couleur بالضبط الصراحة غادي تشوفوها مع البنات في الواتساب، يصيفطوا لكم الصوره، لان انا عندي هاد التليفون ما خرجش ليا la couleur، بعدها ليا شويه. Mais bon، حنا toujours في le camel. هذا غادي camel، غادي شوية الموطارد، camel غادي شوية ال moutarde. Mais bon، انا كنفضل باش تكون عندكم la couleur exacte exacte، يعني باش نتفاداو توصلك تقول هذا ماشي نفس اللون. حاولوا تهضروا مع البنات في الواتساب فاش بغيتو تكومونديو، راه غادي تشوفوا la couleur exacte يصيفطوها لكم. انا الفيديو هذا ما كيصورش ليا la bonne couleur، donc ماشي مشكل. المهم شوفوا راه قريب ليه، قريب هاد la couleur، ولكن ماشي exactement le même ton، mais قريب ليه، قريب ليه. صافي غزالات. Donc شوفوا تبارك الله باقي ليا يمكن شي اربعة اللوينات ونساليو هذا الموديل هذا. ما تمشيو فيه تنشوفوا اللوينات كاملين. شوفي لي اختي هاد la couleur هادي كيفاش جات. شوفوا لي حتى هاد le beige هذا جا رائع مع هاد ال marron هذا، ماشي marron، comme un bronze. درت مع هاد السويك هذا في البرونز، حتى هو جا زوين. المهم نتوما ما غادي تكونوا راقيات اكثر مني، غادي ديروا لي التنسيق اللي بغيتي، ولكن بغيتكم تشوفوا لي la tombée ديال الثوب. شوفوا الثوب كيفاش طايح، كيفاش كيجي الجلباب، يعني ما كيلصق عليك ما والو، كيجي رائع في اللبسه. Donc غادي نذكر بالسعر 700 درهم الثمن ديال الجلباب. وكيف ما قلت لكم، انتم شفتوا راه كيف ما شرحنا في الفيديو الاول انه عنده هنا هاد الحزيمات هادي اللي تقدري تزيريه بهم، شفتوا. وعندنا هاد la manche هادي اللي فيها هكا double manche تقريبا، كتجي هكا عريضة وفيها هاد الزويويقات هادي. الموديل كيجي اكثر اكثر من رائع، سبحان الله، vraiment عجبني انا الموديل اللي هذا، جبت فيه اللوينات كاملين. ما تمشيو فين، غنطلقوا ليا هاد la couleur هادي. شنو غنقولوا ليها؟ ماشي rose، بزاف كيقولوا لها la couleur cachemire، يعني ما بين ال rose وما بين يعني هاد la couleur cachemire، mais شوية بعيد عليها. المهم شوفوا لي كيفاش كتجي، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. لون رائع جدا بامتياز، صيفي بامتياز صراحه. تقدري ديري مع هكا شال هكا فيه اللوينات، فيه شوية الرشات ديال هاد la couleur، تقدري ديري مع شي لون هكا uni اولا في البيج اللي بغيتي، اولا في الابيض على حسب هاد الزواقه هادي. لك الاختيار سيداتي. المقاسات من 40 حتى ل 50، السعر ديالها 700 درهم. شوف كيفاش كيجي هكا الموديل زويون صراحه، كيجي موديل رائع جدا. ونتلاقاو في لون اخر. اخر لون في هذا الموديل هو اللون الاسود، خليته لكم هو الاخير. ما يمكنش ما نجيب لكم عبايات وما نجيبش لكم الاسود فيه، لان كاينين عاشقات الاسود اللي كيبغيو هكا جلابيب بالاسود كيجيو غزالين. هذا راه نسيت ما قلت لكمش، راه فيه الجويبات ديالو، يعني راه à l'aise في اللبسه ديالو، ودائما كتخرجي شوية على النطاق ديال الجلاليب العادية اللي كاينه في السوق. هذا جلباب شوية متميز. نعاود نذكركم بالاسعار، بالسعر 700 درهم، المقاسات من 40 حتى ل 50. بقاو معايا غنوريكم اللوينات كاملين اللي جبت لكم، و comme ça نختموا هذا الفيديو هذا. ما تمشيو فين، غنوريكم اللوينات كاملين. Alors عندنا هاد ال bleu indigo اللي دوزنا، le bleu indigo، le bleu ciel، هذا اللون الثاني، هذا اللي قلت لكم غادي الموف وغادي ال bleu، ماشي موف وماشي bleu، donc كيجي قريب ليهم. ها انتم اللون الثالث، ها الموف الخفيف، شفتوا؟ هذا c'est un mauve clair وهذا c'est un mauve foncé. Donc عاوتاني غادي ندوزو لل dégradé ديال ال gris. ها انتم ال gris، باش تكون عندكم فكرة على الالوان. عندنا 3 gris، le gris clair و le gris foncé و le gris اللي بيناتهم. هما ثلاثة ديال les gris حطيتهم لكم بعضياتهم باش تعرفوا الفرق ديال les couleurs. غادي نجيو لل vert eau، عندنا le vert eau شفتوه، عندنا le beige، وعندنا هاد le camel هذا اللي غادي شوية الموطار، وعندنا le marron chocolat. Donc هادو تا هو ال dégradé ديال البيج وديال ال marron. Donc درت لكم تقريبا، راه عندنا هنا تقريبا شي 12 لون، وعاد الاسود هذا ملك الالوان. Donc نعاود نذكركم بالثمن 700 درهم، المقاسات من 40 حتى ل 50. وغنقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو في موديل جديد.